السلام عليكم الأصدقاء ومرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غنشرح فيه الدروس ديال الفيزياء والكيمياء. بالنسبة لهاد لابارتي غنشرحو بروميير لوسون بالنسبة للأولى إعدادي، بروميير اني كوليج، الدرس الأول في الفيزياء والكيمياء. داكوغ، دونك نحاولو نشرحو الدرس كله. جو في اكسبليكي اون فرونسي ابخي غندير لا تراديكسيون اون عرب. مزيان. دونك بروميير لوسون اللي هو لو دون نوتر انفيرونمون، الماء في الحياة اليومية ديالنا ولا في الطبيعة ولا في البيئة. الانفيرونمون هي البيئة. بالنسبة لا بروميير بارتي اللي هي قريتو فيها لي ريزيرفوار ناتوريل دو لو، دونك المصادر الطبيعية للماء. كما كنعرفو الماء كيتواجد على سطح الأرض لا سيرفاس تيرستر، وكيكون ولا كيشكل 70% 70% من لا سيرفاس تيرستر. داكوغ، دونك إلا كانت عندنا هذا هو كوكب الأرض، دونك 70% منو راه لو سي دو لو اي 30% لا سيرفاس تيرستر لا دو تير. مزيان. دونك كونتينيو. لي ريزيرفوار ناتوريل دو لو واللي كنقصدو بها المصادر الطبيعية للماء. شنو هما في نظركم؟ هما المحيطات، لي زوسيان، لي غلاسيي إكلو غلاسيي اللي كنقصدو بهم القطبين المتجمدين لي بول، و الثلوج اللي على شكل جليد. داكوغ. وعندنا ايضا الماء كيتواجد سوتيران، دونك كنقصدو به المياه الجوفية اللي كتكون تحت الأرض، كيتسمى لو سوتيران. داكوغ. كاين لي لاك اي لي ريفيير. لي لاك هما البحيرات، لي ريفيير الوديان. وكاين اوسي في لي فيجيتاسيون. داكوغ. كاين لي فيجيتاسيون هما كنقصدو بهم النباتات ولا الخضروات، راه كاين الماء فيهم، سي بون. وكاين في الاتموسفير، في الغلاف الجوي. دونك هادو كلهم هما اغلب ديال لي ريزيرفوار، مصادر طبيعيه ديال الماء. داكور، نكونوا فاهمين. دونك نكملوا الدوزيام باراغراف. بالنسبه للفقره الثانيه، الباراغراف الثانيه كاين فيها لي زيتا فيزيك دو لو اللي كنقصدوا به الحالات الفيزيائيه للماء. داكور. بالنسبه لبعدا باش نكونوا فاهمين، لي زيتا فيزيك دو لا ماتيير، الحالات الفيزيائيه للماده. كنعرفوا كاينين 3 كاين ليطا سوليد، كاين ليطا ليكيد، و ليطا غازو. هادو هما الحالات 3 المادة: سوليد صلب، ليكيد سائل، و غازو كنقصدو بها الغاز. هادو هما الحالات 3 للمادة. سون 3 les états physiques, ce sont 3. C'est bon. Donc on a d'abord l'exemple de l'eau. Donc pour l'eau on a les 3 états. D'accord, les 3 états. L'état solide بحالاش بحال الثلج، شي باش كيكون الماء في ليطا سوليد في الحاله الصلبه تيكون على شكل الثلج ولا شكل جليد غلاسي. داكوغ. ولا كوم لي بانكويز، هما دوك القطع ديال الثلج كتكون عائمه فوق لي مير. داكوغ. دونك غلاسي ولا نياج. داكوغ. ثلج. الحاله الثانيه اللي هي في الحاله ليكيد، où se trouve l'eau dans l'état liquide. فين كيتواجد الماء في الحالة السائلة، في l'état liquide. فين كيكون؟ غالبا les mers et les océans. les mers les océans. la pluie بحال الشتا إلى آخره. كنتمنى تكون فهمتو. الحالة الأخيرة l'état gazeux، وقتاش كيكون الماء لو في ليطا غازو، في الحالة غازية. وقتاش؟ باغ اكزومبل ملي كنسخنو الماء
كون نشوف دو لو شنو تيتشكل لينا؟ تشكلنا بخار الماء. تري بيان، لا فابور دو. C'est bon? Donc, l'eau se trouve sur 3 états, solide, liquide et gazeux. Des exemples, بالنسبة للسوليد في الحالة الصلبة تيكون كوم لي غلاسيي اللي هما القطع الجليدية، نياج اللي هو الثلج تيكون حتى هو سوليد. بالنسبة لليطا الحالة ليكيد سائلة، اكزامبل لو ميغ البحر، لي زوسيان المحيطات، لا بلوي، وحتى الماء ديال الروبيني. داكور. بالنسبة ليطا غازو كاين ليكزامبل دو فابور دو، صافي كتكون انفيزيبل ا لوي نو، يعني ما كيتشافش غالبا بالعين المجردة، بحال الماء اللي كيتواجد في الهواء، النسبة ديال الماء اللي كتواجد في الهواء، لاغ ايميد، الهواء الرطب. سي بون. دونك بالنسبة لهاد البارشي احنا ساليناها، ندوزو لابارشي 3. في لابارشي 3 دونك غادي نحاولو نهضرو على لي ديفيرون شونجمون ديتا بوسيبل، يعني التغير في الحالات الفيزيائية. داك الماء سائل راه ما كيبقاش ديما سائل، دونك يقدر يتوقع عليه كتسمى سوليديفيكاسيون، انه يتجمد ويدوز ليطا سوليد، او لا داك ليطا سوليد براسو يكون ثلج انه يذوب. هادو كنسميوهم لي شونجمون ديتا بوسيبل، يعني التغيرات في الحالة اللي ممكنة. كاينين 3 كندوزو، سوا هاهما عندنا هنايا في الخطاطة، عندنا الغاز، ليكيد والسوليد. سي بون. دونك خصنا نعرفو الباساج كل وحدة للأخرى شنو لو نون ديالو، التسمية ديالو. دونك عندنا لي 3 زيتا دو لا ماتيير، هنايا درت دي نيميرو، صافي. بالنسبة للباساج من كل حالة لحالة عندها واحد التسمية، عندها واحد نومونكلاسيون، صافي. بالنسبة لليطا سوليد، ملي كندوزو من ليطا سوليد ليطا ليكيد، رقم 1 شنو كيتسمى هاد لو شونجمون ملي كندوزو من ليطا سوليد ليطا ليكيد؟ هاد لو باساج كيتسمى لا فيوزيون. الباساج من ليطا سوليد ليطا ليكيد، هاد الباساج كيتسمى لا فيوزيون، صافي. الانصهار فاش كندوزو من الحالة الصلبة للحالة السائلة، الانصهار هو لا فيوزيون، صافي. دوزيامون مثلا الباساج من ليطا ليكيد ليطا غازو، من الحالة السائلة للحالة الغازية. شنو كيتسمى هذا؟ فاش كندوزو من شي حاجة سائلة للحالة الغازية كيتسمى التبخر، لا فابوريزاسيون، فابوريزاسيون. سي بون. اللي ما فهم شي حاجه ولا ما بانتلوش الكتابه يسولني في كومونتيرات وغادي نجاوبو ان شاء الله. الحاله الثالثه هو الباساج من ليطا غازو ليطا ليكيد. فاش كندوزو من الغاز ليكيد هذيك كتسمى ليكويفيكاسيون، صافي. حنا نكتبوها troisièmement liquéfaction. C'est bon, liquéfaction. Quatrièmement, donc quatrièmement هو le passage من l'état liquide l'état solide. فاش كندوزو من l'état liquide l'état solide شنو كتسمى هاد العملية؟ شي حاجة سائلة كتولي صلبة، liquide للسوليد، كتسمى solidification. Très bien. يعني كتجمد، solidification. solidification. C'est bon. هادو تيخصهم يتحفظوا. كاين cinquièmement هو لو باساج من ليطا سوليد ليطا غازو. ماشي ضروري تحفظوهم بالترتيب، دونك المهم تعرفوا الباساج من ان ايطا لوطخ شنو كنسميوه. سي بون. عندنا cinquièmement الباساج من ليطا سوليد ليطا غازو. فاش كندوزو من السوليد للغاز هاد العملية كتسمى سوبليماسيون. هاد لو شونجمون كيتسمى سوبليماسيون. سي بون.
Sixièmement, هو le passage من l'état gazeux l'état solide. هذه هي اللي بقات فاش كندوزو من واحد الغاز لواحد الحاجة متجمدة كتسمى لا كوندونساسيون، تكاثف. ربما قريتوها من قبل ولا شفتوها. لا كوندونساسيون. دونك ها هو واحد ريزومي تيخصو شوية يتحفظ. داكوغ. ها هما بالنسبة لا فيزيون قلنا هو الباساج من ليتا سوليد ليتا ليكيد. لا فابوريزاسيون هو الباساج من ليتا ليكيد ليتا غازو، التبخر. ليكويفيكاسيون هو الباساج دو ليتا غازو à ليتا ليكيد، من الحالة الغازية للحالة السائلة. سوليديفيكاسيون التجمد هو الباساج من ليتا ليكيد à ليتا سوليد. Sublimation هو الباساج de l'état solide à l'état gazeux. Ça fait l'état solide l'état gazeux. هذه كتسمى la sublimation. و la condensation هو الباساج من l'état gazeux l'état solide. خصنا نديرو بحال هاد الشيما. صافي نحاولو نديرو كل فلاش مع السينونيم ديالو شنو كيعني، وهكا غادي نحاولو نحفظوهم. داكور. دونك باسون كما كتشوفوا الفقرة الموالية واللي هي الباراغراف لا بلو امبورطون دون سو كور واللي هي لو سيكل دو، دورة الماء. قلنا باش نفهمو لو سيكل دو نديرو بحال واحد لا شيما باش نفهمو دورة الماء كيفاش كتتم، شنو هما لي زيتاب ديالها، المراحل ديالها كلهم، وغادي نفهموها ان شاء الله مزيان. وحتى التغيرات لي شونجمون ديتا بالنسبه للو غادي نعرفوهم في هاد الشيما هادي. دونك ندير واحد الريبريزونطاسيون كوم سا. بالنسبه ليفابوراسيون كتكون هي اول مرحله. المرحله الاولى بالنسبه ليزوسيان على شكل ليطا ليكيد اللي تيكونوا عليها ليزوسيان بطبيعه الحال تيكونوا في ليطا ليكيد. من بعد كيوقع الباساج ليطا غازو كما كتشوفوا هنا، عندنا الباساج ليطا غازو. يعني شنو هي لو شونجمون لي طرا وقعت لنا ان ايفابوريزاسيون ولا ايفابوراسيون اللي هي التبخر. من بعد كندوزو من الغاز للليكيد. هذاك الغاز الماء اللي كيتبخر على شكل بخار الماء كيعاود يتحول على شكل ليكيد. شنو هي العمليه اللي غتكون في هذه الحاله؟ كتسمى ليكويفيكاسيون. مزيان. من بعد عندنا تمايا في الاتموسفير وبالفعل ديال لو فون بسبب اكوز دو فون كيوقع الباساج ديال داك ليكيد و كيتكوندونسا باش يعطينا دي نواج اللي هما السحب. هادوك السحب وبالفعل ديالهم اللي كتكون واحد التجمع كبير ديال السحب كتنزل لينا لا بلوي. صافي نفس الشيء بالنسبه لهاد لابارتي اللي طرا هنايا ولا يوقع هنايا. بالنسبه لي لاك هما البحيرات. دونك بالنسبه لهنايا كاين لو كما ليكيد وقعت ليه ايفابوراسيون. نفس الشيء غيوقع هنايا بالنسبه لي لاك، حتى هما يقدروا يتبخروا ويعطيو ان غاز. سي بون. دونك كتوقع لهم ايفابوراسيون ومن بعد ليكويفيكاسيون باش يعطيونا ليكيد. داك الليكيد سوا غيولي دي نواج ولا غادي نشوفو دان سوليد كيكونوا دي نواج سوليد اللي هما سحب بحال شويه متجمدين. هادوك النوع ديال السحب هما اللي كيعطيونا كتوقع لهم واحد سوليديفيكاسيون بطبيعه الحال. هنا كاين واحد لالتيتود كبير، واحد الارتفاع عالي كما كنشوفوا في لا مونطاني في الجبل، هما اللي كيعطيونا سوا لي نياج ثلج ولا كوم ان غلاسي. سي بون. سي ان سوليد كيعاود ملي كينزل داك السوليد داك لا مونطاني كيعاود يتحول كوم ان ليكيد و افيك لو رويسيلمون كيعاود ينزل طوغون. كتوقع هنايا هذه هي لانفلتراسيون، كتوقع له واحد التصفيه وتعطينا هنا لي ناب فرياتيك. هنا هذا كومان نو سوتيران بطبيعه الحال، هادو على شكل مياه جوفيه. توقع الماء انفلتراسيون وشي يعطينا واحد المياه جوفيه. من طبيعه الحال تيرجع الماء لي ريفيير اي لي فلوف ومن بعد كيعاود ينزل لي زوسيان. هذه هي دوره الماء.
كوم سا. كتبدا من ليفابوراسيون دو تبخر الماء كوم ان غاز، من بعد كطرى ليه ليكويفيكاسيون كوم ليكيد بفعل ديال الرياح كيعطينا دي نواج كيعطينا لا بلوي. هذيك لا بلوي كتعاود تنزل لي فلوف ولا لي لاك وكتعاود ترجع لينا لي زوسيان. هذه كتسمى سيكل دو. سي بون. بالنسبه لابارتي الاخيره اللي بقات هي لي زوتيليزاسيون دو او كوتيديان، يعني استعمالات الماء فاش كنستعملوه. هذه تقدر تكون مثلا في الكونترول ديالكم يقول لكم لو بروف كي سون لي زوتيليزاسيون دو اللي هما 3. صافي كاين 3 utilisation لي امبورطون اللي هما l'agriculture فلاحة. سي بون. et surtout dans l'irrigation. هذه هي اللي قلت قبيله l'irrigation اللي هي السقي. صافي. وبالنسبه للاندستري كنستعملوها في الصناعه، كنستعملوا الماء في الصناعه سواء بور لو refroidissement soit pour le refroidissement مثلا des machines ou la production de l'énergie. Production de l'énergie électrique. Énergie électrique. Qu'un troisième mot, il y a l'utilisation de domestique, soit pour laver ou la cuisine. Et c'est bon. وهكا نكونوا سالينا الدرس الأول ديال لو، l'utilisation de l'eau, le cycle d'eau et tout ça. بالنسبه لهاد لابارتي شرحنا فيها لو كور. بارتي المقبله غادي يكون فيها لي زيكزيرسيس باش نفهمو مزيان.